انجلترا، البلاد اللي بلاد فيها كورة عام 1863. منتخب عريق خرج برشا جوارات كبار، اقوى بطولة في العالم البريمير ليج، لكن المنتخب عاش برشا خيبات. منتخب هز مرة برك ال coupe du monde عام 66 كي نظموا في بلاده وبونتو ال finale والكرة دي ما دخلتش. titre. تيتروات الناس الكل نعرفوهم كيفاش. شنو اللي كيفاش؟ كيفاش فهموا عليهم. مرة بركة وصل finale d'Euro عام 2020 contre ايطاليا وما هزش. 2024 مرة أخرى انجلترا في ال finale ب effectif قوي ياسر، أما المشكلة هاري كين joueur كبير، أما joueur خسر برشا فينالات. وباجي سامحني ما تنساش عتبة surtout الصباح. 2015 كسر رابطة أندية الإنجليزية. 2017 البريمير ليج المرتبة الثانية في بطولة هزتها ليستر سيتي. 2019 شامبيونز ليج finale contre ليفربول. 2021 مرة أخرى يخسر كأس الرابطة، نفس العام اللي خسر فيه ال coupe d'Europe. 2029 خسر السوبر الألماني مع بايرن. زعما 2024 يكسر هاري كين العقدة ويهز ال coupe d'Europe مع بلاده. ما تنساوش باش تعملوا abonner و like باش تتبعوا أكثر فيديوهات.